السلام عليكم ومرحبا بكم في سلسلة ديال حل النظمات. إذا غادي نشوفوا ثلاث طرق باش نحلوا النظمة، يعني بطريقة التعويض أو بطريقة التآلفية الخطية أو مبيانيا. إذا لدينا ثلاث طرق لحل النظمة. إذا نبداو بأول نظمة 3x plus y égale 5 et 2x moins 5y égale 9. إذا هي طريقة التعويض. إذا أول حاجة كنبداو بها في طريقة التعويض، يعني كنمشيو كنشوفو لي كويفيسيون ديال لي زانكوني. هنا عندنا لو كويفيسيون 1 3 2 et moins 5. إذا دائما في طريقة التعويض كنمشيو كنختارو المجهول اللي عنده أصغر كويفيسيون، يعني يقدر يكون 1 ولا moins 1. إذا هي y عندها 1، يعني أول حاجة كنكتبو y en fonction de x، يعني y égale في هاد الحالة moins 3x plus 5. حيت خديت 3x وحولتها للطرف الآخر كتبقى 2x moins 5y égale 9. Bien. Donc on a maintenant la première équation et la deuxième et la troisième. Trois équations. إذا في المعادلة الثالثة عندنا y en fonction de x. أشنو خصني نمشي ندير دابا؟ طريقة التعويض. إذا نعوض في المعادلة رقم، واش واحد ولا جوج. إذا y جبتها من المعادلة رقم واحد، إذا غنمشي نعوض في المعادلة رقم جوج. نعوضو في المعادلة رقم 2. إذا في المعادلة رقم 2 عندنا 2x moins 5 y، و y كم يساوي moins 3x plus 5 moins 3x plus 5 égale 9. Donc خصنا نديرو le développement. 2x moins 5 fois moins 3, c'est-à-dire moins fois moins plus 5 fois 3, 15x moins 5 fois moins 5 moins 25. Moins fois plus moins 5 fois 5, 25 égale 9. Très bien. Maintenant, on a 2x plus 15y plus 15x, c'est-à-dire 17. 17x égale 9 moins 25. نحولها لهنا تولي plus 25. c'est-à-dire x شحال كيساوي؟ x كيساوي 9 زائد 25 هي شحال؟ هي 34 على 17. 34 على 17 كتساوي جوج. إذا لدينا x يساوي 2. الآن بما أننا في طريقة التعويض، إذا في الأول عوضنا في المعادلة رقم جوج، الآن لدينا قيمة x غادي نعوضها في المعادلة رقم 3، لحقاش عندنا y إيكال موان 3x بلس 5. شنو بقينا؟ نلقاو القيمة ديال y. إذا نعوضو في المعادلة رقم 3. المعادلة رقم 3 شنو عندنا؟ y
égale moins 3x plus 5. x شحال كيساوي جوج، إذا y يساوي ناقص 3 فوا ناقص جوج زائد 5. إذا y كيساوي ناقص 3 ناقص في ناقص هي زائد 3 في جوج هي 6 زائد 5 هي 11. إذا عندنا y كيساوي 11. إذا حل هذه النظمة، حل هذه النظمة هو الزوج x y normalement x égale 2 y égale 11 يعني هو الزوج 11. إذا هذه فهي طريقة التعويض. إذا الآن غادي نشوفوا طريقة التآلفية الخطية وغادي نعاودوا نفس النظمة ديالنا. إذا النظمة هي كالتالي: 3x plus y égale 5 2x moins 5y égale 9. اشنو كتقول هاد الطريقة ديال التآلفية الخطية؟ تيخصني نضرب يا إما المعادلة الأولى في واحد الرقم أولا المعادلة الثانية في واحد الرقم باش نلقى هنايا واحد المجهول وهنا لوبوزي ديالو يعني الضد ديالو. هنا عندي موان 3x، هنا خصني نلقى 3x. هنا عندي 6x، هنا خصني نلقى ناقص 6x. فهم؟ إذا هنا عندنا 3x وهنا عندنا y، هنا 2x وهنا موان 5y. إذا حنا غادي نجربو، هنا عندي موان 5y، إلا ضربت هنايا في 5 شحال غتولي عندي هنايا من y؟ تولي عندي 5y. إذا غادي نجرب، غادي نضرب هاد المعادلة في رقم 5. يعني كيفاش غادي يولي السيستيم؟ 3 في 5 هي 15 15x و بلس 1 في 5 هي زائد 5y إيكال 5 في 5 هي 25. المعادلة الثانية هي 2x ناقص 5y كتساوي 9. فهمنا دابا علاش ضربت في 5؟ ضربت في 5 باش نختازل هذا مع هذا، حيت هذه المعادلة الأولى وهذه المعادلة الثانية، وأنا بغيت ندير المعادلة الأولى زائد المعادلة الثانية. حيت المعادلة الأولى زائد المعادلة الثانية غادي تمشي y وغتبقى ليا x. واخا إذا 15x plus 2x plus 5y plus moins 5y égale 25 plus 9. إذا 5y مع moins 5y يعني égale 0. شنو بقى ليا؟ 15x plus 2x هي 17. 17x égale 34. 25 plus 9. إذا x كتساوي 34 على 17 كتساوي جوج. داكشي اللي خرج لينا. إذا x كتساوي جوج. دابا لقينا القيمة ديال x. شنو بغينا نلقاو دابا؟ القيمة ديال y. إذا عند القيمة ديال x غنمشي نعوض. هذه اللي كتبان ليا ساهلة. في المعادلة الأولى عندنا 3 فوا x كتساوي جوج يعني 3 فوا 2 بلس y كتساوي 5. مزيان، يعني 3 فوا 2 هي شحال؟ هي 6 بلس y égale 5. donc y est égal 5 moins 6 est égal moins 1. إذا y كتساوي moins 1. ميمكنش، هنا درنا واحد الخطأ صغير. هنا moins 3 فوا بلس 2
حيت إكس كتساوي 2 دونك هنا عندنا موان 6 بلس 5 كتساوي موان 1. موان 1 دونك إيكغيك إيكال موان 1 موان 1. إذا فهذه هي الطريقة ديال التآلفية الخطية والطريقة ديال التعويض. إذا غادي نحاول نشوفو دابا نفس السيستيم ولكن هاد الخطرة بطريقة الطريقة المبيانية إن شاء الله في الفيديو اللي جاي.